السلام عليكم. قصتنا اليوم حصلت في سلطنة عمان، وتحديدا في منطقة جبرين بولاية بهلاء. السالفة حصلت في شهر رمضان الماضي، شهر 6 تقريبا. تم اكتشاف مقتل عائلة مكونة من الأم وأبنائها الاثنين بطريقة بشعة جدا. السالفة لفها الغموض والتفاصيل إلى يومنا هذا، وإن شاء الله إن تكون هالمعلومات اللي بعطيكم إياها معلومات جديدة في الموضوع، لأن الموضوع كان شائك وغير مفهوم عند الكثير. شنو قصة مقتل هالمرة هذه العمانية وأطفالها الاثنين؟ طفل عمره بالأشهر والثاني عمره 5 سنوات تقريبا. دخل الأب شهر رمضان، كان مداوم ورجع البيت. تعرفون وقت الظهر هذا في رمضان الناس أغلبها نايمة وتعبانة من الصيام وكذا، فالمجرمين اختاروا هالوقت تحديدا علشان الناس تكون نايمة وما حد يسمع صوت الضحايا إذا تم قتلهم. دخل الأب راجع من دوامه، ولا زوجته مقتولة وعياله مقتولين، لكن تم تمثيل جثة زوجته لأي درجة إن الزوجة مطعونة في البطن، يعني مشقوقة، يعني البنت من فوق لتحت بالسكين، حتى أحشائها الداخلية طالعة برا ومقلعين عيونها. منو هالإنسان هالوحش هذا اللي يسوي هالجريمة؟ بدت عاد الإشاعات لما حضروا رجال الأمن والأدلة الجنائية والطب الشرعي والشرطة السلطانية بكبرها، حضروا جريمة بشعة جدا يعني. لكن الإشاعات بدت تسري إن هذول ممكن عصابة، إن هذول ممكن كذا، إن مالكم بالطويلة. بدت عملية البحث عن طريق كاميرات الشارع اللي ساكنين فيه، بيت الضحايا. في بعض البيوت مركبة كاميرات مراقبة، وهذه جدا مفيدة والله، خصوصا في هالوقت هذا. يا ريت الكل يتخذ هالاسلوب هذا ويحط له كاميرا ما تكلف شيء قدام البيت، ربما انه يحتاجها يوم من الايام. وفعلا رجال الامن استطاعوا من خلال الكاميرات رصد مجموعة كبيرة من الاشخاص اللي دخلوا الشارع واللي راحوا واللي قربوا عند البيت اثناء عملية ارتكاب الجريمة. ارصدوا مجموعة من الاشخاص وبدأ التحقيق معاهم واحد واحد، لكن للأسف ولا واحد تبين له علاقة في مقتل المرأة العمانية وعيالها. استدعوا الزوج، لك أعداء؟ قال لا ما لي أعداء. قالوا عطنا تليفونك. أخضعوا تليفونه للكشف وشافوا التليفونات والاتصالات اللي بينه وبين الأشخاص الثانيين. لقوا له علاقة في أحد الأرقام اللي دائما يتواصل معاه، ومسجات بينه وبين فتاة. هذه فتاة عمانية عمرها في آخر العشرينات، مطلقة وعندها ولد. فقالوا له يشوفون بعض التهديدات من هالبنت هذه، شنو علاقتك في البنت هذه؟ قال له هذه صديقة قديمة وكذا. استدعوها للتحقيق. شنو علاقتك في مقتل الأطفال؟ والزوجة قالت أبدا أنا ما لي علاقة، أنا لي علاقة بهالرجل هذا، وعلاقة زواج وكذا ما نجحت. وقولي شنو القصة؟ قالت هذا كان يعني مواعدني في الزواج، وأنا أصرف عليه، صار لي فترة أصرف عليه وحول له مبالغ مالية. وفعلا أثبتت الحوالات البنكية أن البنت كانت تحول له بشكل شهري مبالغ مالية، لأنه كان مواعدها في الزواج، والظاهر كان يقول لها أنا وضعي شوية تعبان وكذا. امسكوا الزوج مرة ثانية. البنت هذه شنو علاقتك
فيها بالضبط؟ قال لا، هذه يعني كنا في فكرة زواج واختلفنا عن الموضوع. وزين ليش بدأت تهددك يعني؟ قال لا، تهددني انها تفضحني وكذا بعد ما انا رفضت اني اتزوجها. ليش رفضت تتزوجها؟ فعلا هي كانت تحول لك مبالغ مالية وكذا، وانت كنت يعني تستغفلها وتستغل المرأة هذه. لازم تقول لنا طبيعة المشكلة اللي بينك وبين هالبنت هذه. قال انا لي علاقة فيها وكذا، وما تزوجتها بسبب اني كنت اقول لها اني اتزوجك وانا ما عندي مشكلة اذا وافقت زوجتي الاولى. قالوا لها تمام. وبعدين يقول بعدين انا حاولت اني اتخلص منها بحجة ان زوجتي مش موافقة اني اتزوج عليها وبس. قالوا له متى كان الكلام هذا؟ قال الكلام هذا صار له تقريبا 3-4 أسابيع قبل الجريمة اللي حصلت. المهم بعد ما طلعوا رجال الأدلة الجنائية البصمات اللي كانت في البيت، استغربوا ان بصمة البنت هذه المتهمة اللي اقول لكم هذه اللي لها علاقة بالزوج موجودة بصمتها على باب البيت. استدعوها مرة ثانية وقالوا لها احنا مشتبهين وانت المشتبه الرئيسي بالقصة، اعترفي في الموضوع افضل، ولا انت اصلا راح يتم حجزك ولا يتم يعني الافراج عنك لحد ما تعترفين. شنو لك علاقة؟ قالت انا مالي علاقة وكذا. قالوا في كاميرات صورتك وانت داشة البيت. قالت لا، انا هذه المرأة المقتولة اشتري منها اكل. هذه المرأة المقتولة الله يرحمها عندها مثل ما تقولون هوم بزنس، يعني اعمال منزلية، طبخ ما طبخ، وتبيع حق الحريم وكذا. كانت طباخة ماهرة يعني. فتقول انا كنت اطلب منها. كم مرة طلبت منها؟ قال طلبت منها 3 مرات. قالوا لها في اخر مرة بنفس اليوم ظهرت صورتك وانت متجهة جهة البيت ومعك يعني بسيارة شخص نزلتي منه ومعاك ولد تقريبا عمره يعني تقريبا 20. قالت اي نعم. اخذنا الاكل ومشينا. قالوا لها منو هذا الولد؟ قالت هذا ولد اختي. استدعوا الولد هذا. الولد على طول يعني طلع عمره 17 سنة. استدعوا الولد بالتحقيق معاه على طول اعترف. قال والله انا مالي علاقة وانا كذا. شنو تكلم؟ قال خالتي هي اللي يعني وزتني على الموضوع هذا وانا ما كنت اعلم انها اصلا تبي ترتكب الجريمة. هني انصدموا. قالوا يعني خالتك اللي ارتكبت الجريمة؟ قال اي نعم. وانت ليش رحت وياها؟ قالت اخذتني غصب ولا وضربتني. لما اخذتني معاها ضربتني اني لازم ادخل معاها وانا ما كنت عارف اصلا شنو كانت ناوية. على طول اتجهوا حق المرأة هذه وجهوا لها التهمة واعترفت بالقصة كاملة. يا جماعة السيناريو اللي كشفت عنه هالمرة هذا شيء يعور القلب. لكن قبل اقول لكم نرجع تاريخ هالمرة هذه. شنو قصتها؟ منو طليقها؟ هذه الفتاة قبل لا تبدأ الحرب في سوريا والمشاكل اللي حصلت في سوريا تزوجت شاب سوري كان يشتغل في مسقط. ضحك عليها وتزوجها واخذها معاه الى سوريا. تقول يا ابو طلال تزوجها ليش ضحك عليها؟ انا اقول لكم ليش. البنت هذه بنت عائلة غنية جدا، والسوري هذا كان طامع بفلوسها. طبعا انا ما اقصد انه عشان هو سوري وهو ناصب، لا لا، انا اكلمكم عن واقع حصلت. السوريين فيهم طيبين وفيهم الزينين وفيهم الشينين. كل الشعب بالدنيا فيه الزين والشين. هذا كان طمعان بفلوسها، ضحك عليها واخذها غصبا على اهلها، واهلها مش راضين ان تتزوجه، فاخذها وطلع فيها برا عمان وراحوا على سوريا. والبنت عندها فلوس من ورث ابوها.
أخذتها معاها وراحت على عمان، اشترت هناك بيوت وأراضي وعاشت بعيد عن أهلها اللي ما كانوا راضين على الزواج. بعد ما صارت الأحداث اللي في سوريا والحرب، وكانت الأملاك كلها مسجلة باسم زوجها السوري في سوريا، قام طلقها وسفرها إلى عمان وقال لها ما لك شيء عندي. البنت زر عقلها مسكينة، بعد ما تطلقت ورجعت فقيرة إلى أهلها في عمان، أهلها رفضوا استقبالها لأنهم طالع عن شورهم وكانت متزوجة واحد وهم ما يرضون، وبعدين بعد ما أخذ فلوسها رجعت لهم فرفضوا إنه يستقبلونها. راحت من بيت البيت من أهلها، ما حد راضي يستقبلها، لين يعني حن عليها واحد من إخوانها واستقبلها في بيته وخلاها تعيش عنده، وهي ما عندها إلا طفل من هذاك السوري ماشي، ساكنة في بيت أخوها، ما عندها أحد يوديها ويجيبها إلا ولد أخوها عمره 20 سنة، ومعاها كذلك ولد أختها عمره 17 سنة. تعرفت على منو؟ على الأب زوج الضحية اللي توفت، المرأة العمانية المقتولة وأولادها. الزوج هذا تعرف على هالبنت هذه، وش صارت بينه وبينها علاقة، يعني بعد ما نصب عليها ذاك السوري هم بدأ هذا ينصب عليها وياخذ منها المتبقي من الفلوس اللي عندها واللي يعطيها أخوها وجماعتها وأهلها، يعني قاموا يستعطفون عليها ويعطونها مرة ثانية. فقام هذا كذلك ينصب عليها، وهو كان أملها الوحيد أنها تطلع من دائرة أنها منبوذة بين العائلة، فتقول أتزوج وخلاص واستقر، يعني حتى لو أكون الثانية وانتهى الموضوع، أبتعد عن أهلي اللي يعني زعلانين مني من قصتي الأولى. لكن هذا كذلك طالع نفس صاحبنا الأول اللي ضحك عليها وخذاها سوريا، أخذ منها كل اللي عندها وقال لها بعدين أنا ما أبي أتزوجك لأني ماني قادر أخذ موافقة زوجتي الأولى. طبعا لو هو يبيها فعلا كان والله ما رد على الأولى، لكن هذه كانت خطة أصلا، وزوجته الأولى ما تدري في القصة ولا سألها ولا أخذ موافقتها أصلا. نرجع لسيناريو جريمة القتل. تقول أنا حقت عليه لما كشف لي إنه ضحك علي وأخذ فلوسي وما يبي يتزوجني، فقررت إني أنتقم منه. شلون أنتقم منه؟ عن طريق أسرته، إني أأذي زوجته وعياله الأطفال الاثنين. فبديت بأول الخطة إني أمر زوجته بحجة إني أبي أشتري يعني اللي هي بضاعة الطبخ مال طبخ، مثل الحريم اللي يطلبون منها، ورحت لها تقريبا 3 مرات علشان أكشف الوضع، وفي كل مرة أروح لها أكون متغطية في غشاوة علشان ما تتعرف علي. أول مرة أطلب منها وآخذ بنفسي الأكل علشان أعرف منو عايش داخل البيت، وثاني مرة وثالث مرة لين تأكدت أنها فعلا عايشة بروحها مع أطفالها، والزوج دايما الصبح اللي هو اللي ضحك علي يكون موجود الصبح في الدوام. ويوم من الأيام قررت أني أنفذ الجريمة. أخذت معاي ولد أخوي علشان يوصلنا في السيارة، ويرافقني ولد أختي اللي عمره 17 سنة. ما كانوا يدرون بالقصة ولا يعرفون شنو النية اللي كنت أبي أسويها. ولما وصلنا عند البيت نزلني ولد أخوي من السيارة، أنا وولد أختي، وطقينا الباب. افتحت لنا هذه المرة كالعادة علشان ناخذ الأكل اللي احنا طلبناه. أول ما فتحت الباب دخلنا، قالوا لها رجال أمن. إلى حد هني الموضوع واضح، لكن تدرون شنو صار بعد ما دخلت؟ توقعوا ايش سوت؟
أول ما دخلت من الباب ولد أختها ما يدري شنو القصة. ولد على باب الله صغير مو فاهم شو السالفة مع خالته، تعال روح. أول ما دخلت توقعوا شنو سوت هذه؟ مسكت ولد أختها وطقتها على رقبتها وقالت له شوف، إذا ما نفذت اللي أقول لك عليه داخل البيت والله لا أذبحك أنت وياهم. كان مصدوم الولد إن خالته شو قاعد تقول، شنو أنت بتسوي أصلا. وكان معاها تيب وسكين. يا جماعة التيب هذا والسكين قصته قصة ثانية، راح أقول لكم نهاية الفيديو. أول ما دخلت من الباب على طول توجهت للمرأة بضربة بالسكين على صدرها. المرأة طاحت بالأرض مصدومة وتنزف. قامت على طول وقامت تسدد لها عدة طعنات وإيه تشوفها، والمرأة تنازع الحياة. تبون اللي أبشع من كذي شنو؟ إن شقت بطنها بالسكين وطلعت رحم المرأة، والمرأة بس فاتحة عيونها مو قادرة تتحرك خلاص قبل لا تطلع الروح مسكينة. طلعت رحمها وتوريها، والمرأة تبي تفارق الحياة مسكينة خلاص. شو تقول لها؟ تقول لها هذا الرحم مالش، لا تفكري تحملي من زوجك مرة ثانية. المرأة صارت مجنونة. اقتلت المرأة هذه علشان تنتقم من زوجها، تحب زوجها وكانت تبي تتزوجه، واعتقدت ان هذه الزوجة الاولى هي سبب عدم موافقة الرجل هذا انه يتزوجها. هو ناصب عليها وقاطها براس زوجته المسكينة اللي ما تدري عن شيء. بعد ما ماتت المرأة على طول توجهت حق العيال. كانت رابطة الأطفال علشان ما يهربون وعلشان يشوفونها وإيه تقوم بتقطيع جثة أمهم. حسبي الله ونعم الوكيل. بعدين قامت واقتلت الطفلين وتركت البيت وهربت. الولد لما حققوا معاه اللي عمره 17 سنة قالوا له أنت يعني ما عندك سوابق، ولد يعني الكل يثني على أخلاقك، وأنك شلون أنت تجرأت أصلا أنك تشارك خالتك بهالجريمة. قال والله أنا ما أدري هي أصلا راحت البيت هذا علشان ترتكب جريمة. قالت لي هذا بيت صديقتي أبيك تروح معاي علشان بشيل معاها الأكل. ولما دخلت معاها انصدمت لما قامت بطعن المرأة، وبديت أصرخ أنا ومستغرب. قامت وضربتني، قالت لي إذا ما تنفذ راح أذبحك وياهم. حتى لدرجة أني أنا كنت أمسك الأطفال الصغار كانوا مربوطين، أجبرتني أني أربطهم، وكنت أحاول أني أبعدهم عنها، كنت خايف أنها تهجم عليهم. وبالفعل جت وهجمت عليهم وقامت بقتلهم، وأنا ما قدرت أني أسوي شيء. في ظل هالاعترافات هذه تم إلقاء القبض على المرأة المجرمة هذه وعلى ولد أختها اللي عمره 17 سنة بتهمة المشاركة، وكذلك على ولد أخوها اللي وصلهم ويعتقدون إنه كان على علم في القصة. طبعا هو ما شارك أبدا في الموضوع، وممكن إنه لما نزلهم وقال لهم أنا بروح أعبي بنزين علشان يبي تهرب من المشاركة في الجريمة. القصة كانت جدا شائكة. بقول لكم الحين قصة التيب اللي هو اللصاق هذا، التيب والسكين. المرة هذه لما اقتلت العمانية المسكينة وقطعتها استغربوا من نوع السكين اللي قدرت يعني تشق بطن هذه المرة وتطلع الرحم. لا، وفوق هذا قلعت عيونها من مكانها. ولا السكين هذه كأنها سكين، عرفتوا مالت اللي يستخدمها رامبو أول، هذه مالت الحروب. حتى أن رجال الأدلة الجنائية استغربوا من نوع التيب الملصق على الضحايا اللي هم الأطفال. التيب يقول لك هذا قوي جدا لدرجة أنهم لما كانوا يحاولون يشيلونه من إيد الأطفال
ان الجلد كان يطلع معاهم. استغربوا من اللصاق هذا. اللصاق هذا طبعا ما يباع اصلا في عمان. لما سألوه قالوا لها من وين جايبته هذا؟ قالت هذا انا جبته معاي من سوريا، بعد ما بدت الحرب هناك وكذا واضطريت اني اجي حق عمان، كانت معاي هالاسلحه هذه، السكين الحربيه واللصاق وكذا. لا حول ولا قوه الا بالله. مالكم بالطويله. تم القاء القبض عليها وعلى ولد اختها اللي عمره 17 سنه، وكذلك على ولد اخوها صاحب السياره اللي عمره 20 سنه، وعلى زوج القتيله اب الاسره المقتوله، بتهمة إنه كان السبب في إنه خلى هالمرة هذه ترتكب هالجريمة بعد ما ضحك عليها واستغلها واستغفلها، وهي أصلا مجنونة وكانت متعرضة سابقا للنصب والاحتيال من الشخص السوري اللي أخذها مالها وطلقها ورجعها لأهلها، وهذا جاء كمل عليها. فالموضوع كله مترابط، لكن إحنا ما نحكم على أحد. الموضوع لا يزال قيد البحث في المحاكم، وإلى الآن لم تتم المحاكمة في القضية. هذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.